السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان مرحبا بكم في فيديو جديد مع موديل جديد إن شاء الله. في هذا الموديل اللي سميتو كما كيبان قدامكم مباشرة لينكس اي طون غيال. دونك أول حاجة في هذا الفيديو دائما كيكون فيديو تقديمي على الموديل ديالنا اللي غادي نحاولوا ندرسوه، غادي نحاولوا نعطيو فيه شي حاجة داكشي اللي تعلمنا، حيت حنايا هنايا فقط داكشي اللي كنقريو فقط. داكشي اللي كنقراو كنحاولوا نديروا ليه واحد ريزومي اللي هو مزيان وزوين، باش حتى نتايا ملي غادي تقرا نفس الموديل ولا نتايا كتمشى في واحد الشومه اللي انا نيت فيه، دونك توجور غادي تلقاو واحد بزاف ديال غادي تلقاو واحد المصادر ديال لي زانفورماسيون باش نتا تمشي خدام سامارش. حنايا نيت ملي كنقلبوا في اليوتيوب ولا كنلقاو شي حاجه هنا هكا وشي حاجه هنا، دونك هاد القناه ان شاء الله كنتمنى انك تلقى فيه داكشي اللي بغيتي، بلا ما تضيع عاوتاني الوقت ديالك باش تقلب من هنا وباش تقلب من هنا وباش تقلب من هنا، باش يلا خاصك يومين 3 ايام يلا غادي تلقى واحد لافورماسيون. كنتمنى انك تلقى هنا لافورماسيون اون فوا كتدخل القناه ديالي تلقى فيه داكشي اللي بغيتي. داكشي علاش حنايا هنايا باش نبسطوا الامور، واي حاجه قريتها واي حاجه قراوها ليا الاساتذه ديالنا واي حاجه كنقراها في الانترنت كنتمنى كنحاول ندير لها واحد الريزومي، وكنتمنى ان هذاك الريزومي يفيدك في المسيره الدراسيه ديالك. دونك باش ما نطولوش ندخلوا مباشره نهضروا على لينكس ونهضروا على البلون، بعدا على البلون ديال الكور ديالنا كيفاش غادي يكون، والي ديال العنوان ديال الموديل ديالنا لينكس اي طون غيال. اش كتعرفوا على لينكس؟ كاين شي وحدين غادي ديجا عرفوا لينكس، كيعرفوا بلي كاين اللي كيقول فوالا سي ان سيستيم ديكسبلواتاسيون، ولكن ان شاء الله مع الكور غادي نعرفوا السميه ديال لينكس اش كتعني، واش هو فريمون سي ان سيستيم ديكسبلواتاسيون اي كيدار في دي زورديناتور. كتلقى بلي الناس ملي كنهضروا على لينكس الاغلبيه ملي كتهضر على لينكس كتهضر على لي كوموند، اي انك في البيسي ديالك ما بقيتيش كتخدم بدي لوجيسيال مباشره، انت كتكوموند بغيتي تكونيكتا كتكونيكتا على ديال لي كوموند، بغيتي تكري واحد الدوسي كتكري على ديال لي كوموند، سوبريمي ديبلاسي اكسيتيرا، كلشي كيدار على ديال لي كوموند. نعرفوا هادشي واش فريمون كاين ولا ما كاينش وما مدى الصحه ديالو. فوالا مزيان، ونعرفوا بعدا شنو السميه ديال لينكس، واش فريمون سي ان سيستيم ديكسبلواتاسيون ولا لا. مزيان، داكشي علاش بلا ما نطولوا ومن الاحسن قبل ما نبداو في لو بلان نعرفوا بعدا الاهميه ديال هاد لينكس. غادي نحاول نعطيكم شويه من بعض لي زانفورماسيون، والي ديال هاد لي زانفورماسيون غادي تعرفوا الاهميه ديال هاد لينكس، باش تعرف بلي جوجل الشركه ديال جوجل السيرفرات ديالها خدامين بلينكس، ما خدامينش حيت باش نعرفوا دي غرون فامي اللي كاين بلا ما نخرقوش المراحل ما كاين مشكل. عندك جوج ديال لي غرون فامي اللي كاينين ديال لي سيستيم ديكسبلواتاسيون، كاين اللي كيتانسبيرا من الويندوز، كاين الويندوز، وكاين اللي تانسبيرا من لينكس يونيكس. كاين هذا ومنه جا لينكس. ان شاء الله بلا ما نخرقوا المراحل ان شاء الله غادي نهضروا على هادشي. كاين جوج ديال لي سيستيم ديكسبلواتاسيون اللي كاينين في العالم لحد الان، عندك الاندرويد، عندك نيمبورت، عندك الماك او اس، عندك لي سيستيم ديال الشركات ديال ابل، عندك الماك، عندك لي زايفون لي سيستيم اللي خدامين، عندك الاندرويد، عندك لينكس اللي كتسمع ليبونتي اكسيتيرا، كلشي جايين على ديال لينكس. ان شاء الله باش ما نخرقوش المراحل ان شاء الله هادشي غادي نهضروا عليه. دونك كما قلت لكم الشركه ديال جوجل كتعتمد على لينكس، السيستيم ديكسبلواتاسيون ديالها ولا لي سيرفر ديالها خدامين بلينكس، والشركه ديال فيسبوك حتى هي لي سيرفر ديالها خدامين بلينكس. مزيان، وكتلقى بالنسبه لي غرون سوسيتي، بالنسبه لاكبر شركات ديال الصناعه ديال زيطوموبيل اكسيتيرا، هذيك لي روبو باش خدامين باش بروغرامين باللينكس. دونك فوالا كتعرف انت دابا خصوصا لابارتي، اسمع لابارتي ديال لي زومباركي، الناس ديال لومباركي ان شاء الله، حتى لومباركي السميه ديال لومباركي اش كتعني ان شاء الله غادي نهضروا عليها من بعد ان شاء الله. كلشي مبروغرامي باللينكس. وعلاش بالضبط لينكس وعلاش هذوك الشركات كيخدموا بلينكس، بحال اللي كنهضروا على
على فيسبوك ولا على كما كنهضروا على فيسبوك خاص تكون بلي سيكوريزي. دونك لينكس عندها شي حاجه علاقه بلا سيكوريزي. دونك كنهضروا على لينكس كنهضروا على لا سيكوريزي باغابور مع الويندوز. ان شاء الله هادشي كلشي غادي نعرفوا عليه. دونك بلا ما نطول عليكم ندوزو مباشره لو بلان ان شاء الله اللي غادي نخدموا عليه. اول حاجه غادي نهضروا على واحد لانتروداكسيون ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون. اشنو هو بعدا السيستيم ديكسبلوطاسيون؟ اشنو هما لي غرون فامي ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كاينين في العالم لحد الان. ملي كنهضروا على لي سيستيم ديكسبلوطاسيون دونك خاصنا جهات اللي كيخدم هذاك السيستيم ديكسبلوطاسيون. اهم الاجهزه اللي كنستعملوا في الحياه اليوميه ديالنا تليفونات، لي سمارت فون. عندك لي سمارت فون ولا هذاك التليفون الصغير ديال نوكيا وهذاك الجيل الثاني والجيل الاول كلشي داكشي البروغرام ديالو مكتوب بلينكس مزيان. دونك غادي نعرفوا عندك لي سمارت فون، عندك لي زايباد، عندك لي كمبيوتر. دونك هادو كاملين خدامين بالسيستيم ديكسبلوطاسيون. دونك حنا غادي نعرفوا شنو هو السيستيم ديكسبلوطاسيون باغ ديفينيسيون ديالو واهم لي غرون فامي ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون مزيان. ومن بعد غادي نهضروا على جنو لينكس وبالضبط غادي ناخذوا حيت هاد الكور ان شاء الله غادي نتعلموا شويه ديال لي كوموند. ما بقيناش في البيسي ديالنا ولا في لورديناتور ديالك ما بقيتش غادي دير كليك دغوات باش تكريي ان دوسي ولا باش تسوبريمي شي حاجه ولا تكريي ان فيشي. هادشي كلشي ان شاء الله غادي نديروه الي ديال لي كوموند. ان شاء الله غادي نتعلموا شي حاجه بسيطه، شي حاجه غادي نعطيكم اضافات، غادي نخلي لكم كذلك دي بلاي ليست ديال الناس اخرين داروا دي كوموند. ان شاء الله اي حاجه تانسبيريت منها غادي نعطي لكم، غادي نخلي لكم. وغادي نحاول كذلك نعطي واحد ريزومي، واحد سامبل ريزومي ان شاء الله كنتمنى انها تفيدكم. دونك غادي نختاروا الان ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون. هذا راه سي ان سيستيم ديكسبلوطاسيون GNU لينكس سي ان بروجي اي لو نوايو. ان شاء الله كذلك غادي نتعرفوا واحد الترم زوين اللي هو لو نوايو. ملي كتسمع انت لينكس راه سي اون نوايو ني با دان سيستيم ديكسبلوطاسيون. مزيان هذيك قاعده قبل ما نبداو ان شاء الله. اسمع ملي كتسمع انت لينكس راه ماشي تاع سيستيم ني با ان سيستيم ديكسبلوطاسيون سي اون نوايو. وشاك سيستيم ديكسبلوطاسيون راه كتكون فيه لو نوايو. دونك هو كاين لا. Donc chaque système d'exploitation كتكون فيه لو نوايو و لينكس سي اون نوايو. دونك ني با ان سيستيم ديكسبلوطاسيون ولكن الا جمعنا جنو لينكس هذا كيعطينا ان سيستيم ديكسبلوطاسيون. ومن بين الامثله ديالو اللي كنهضروا ملي كتسمع حتى يوبنتو سي ان سيستيم ديكسبلوطاسيون. و هاد يوبنتو سي لان ديال لي بروجي من بين هاد يوبنتو باش تصايب عليه ديال لي زابليكاسيون لو لوجيسيال ديال جنو بروجي ديال جنو مع لو نوايو ديال لينكس. مزيان غادي نتعلموا في هاد دوزيام بارتي ولا هاد دوزيام شابتر ان شاء الله. غنهضروا على نتعلموا شي حاجه ديال لي كوموند، كيفاش غادي نكوموندي كما قلت لكم، كيفاش نكريو دي دوسي، سوبريماسيون، ديبلاسمون، بزاف ديال الحوايج ان شاء الله غادي نتعلموهم على ديال لي كوموند. وهادشي كلشي على ديال لي كوموند مزيان. ومن بعد غادي نهضروا على طون مزيان حيت التيتر ديال لو كور ديالنا ديال الموديل ديالنا لينكس اي طون ريال. شنو هو التعريف ديال طون ريال؟ كنقولوا سي ان سيستيم الي اون طون ريال. شنو بعدا اون طون ريال؟ ان شاء الله باغ ديفينيسيون ان شاء الله غادي نعرفوا شنو هو السيستيم طون ريال مزيان. وان شاء الله غادي نديرو فيه بزاف ديال لي زيكزيرسيس، ناخذوا واحد السيستيم نعرفوا نقولوا واش فريمون هذا السيستيم طون ريال او ني با طون ريال مزيان. ابخي غادي نهضروا على لينكس امباركي. لينكس امباركي دونك كنستعملوا لينكس في لي سيستيم امباركي. شنو هو بعدا ان سيستيم امباركي؟ مزيان ستنديفينيت شنو هو بعدا ان سيستيم امباركي. هادشي ان شاء الله غادي نتعرفوا عليه ديفينيسيون ديال السيستيم امباركي و لينكس ليوتيليزاسيون ديال لينكس في سيستيم امباركي مزيان. وغادي ناخذوا كمثال في لينكس امباركي غادي ناخذوا راسبيري ان شاء الله. من بعد غادي ندير لكم واحد السلسله على راسبيري باي حتى هي هاد راسبيري باي. غادي نحاولوا نخدموا نيت الي ديال لي كوموند اي حاجه غادي نديروها الي ديال لي كوموند. وعندها دي زونطري دي سورتي بحالها ماشي بحالها، عندها دي زونطري دي سورتي. الا بغيتي دير ان سامبل بروجي تشعل لي ليد تحكم بواحد الكاميرا ديتيكسيون دوبستاكل وان شاء الله هذا غادي تستعملي الا بغيتي تخدم واحد الروبو اكسيتيرا. ان شاء الله غادي نديرو دي بروجي بهاد الراسبيري باي ان شاء الله مزيان. وهاد الراسبيري باي لان ديال
لينكس من بين احد دي سيستيم امباركي اللي تستعمل هذا في الروبو خذوا هذه الروبو سي ان سيستيم امباركي. الروبو سي ان سيستيم امباركي مزيان ابخي على فان غادي نهضروا نيت في لينكس امباركي، غادي نهضروا على راسبيري باي، وان شاء الله غادي نخدموا دي سامبل بروجي غادي نهضروا عليهم. ومن الاحسن بالنسبه لهذا الراسبيري باي نحط لكم ندير لكم واحد ليست بلاي ليست اخرى تكون خاصه بالراسبيري باي نديروا عليها دي بروجي سامبل مزيان. و ديرنيير اكس غادي نهضروا على لينكس امباركي اي طون ريال. غادي نقولوا بلي هذا السيستيم ديالنا وهذا البروجي ديالنا اللي صايبت عليه ديال هاد البورد ديال راسبيري حطيت فيها ان سيستيم، كتبت ان بروغرام. ملي كنهضر على بروغرام كنكتب واحد البروغرام باش يدير لي واحد لوبجي. دونك هاد الروبو اللي حطيت فيه هاد الميكرو كونترول هاد الميكرو بروسيسور ولا هاد الراسبيري حطيت فيها ان الغوريثم باش يدير لي واحد لوبجيكتيف بيان بريسيز. دونك هذا الروبو شنو كيتسمى سيستيم امباركي. دونك دابا هضرت على لينكس امباركي. دونك لينكس منين بدا لينا هاد لينكس؟ دونك حيت هذاك الالغوريثم اللي كتبتو عليه ديال لينكس، اعتمدت على الي ديال لي كوموند كتبت فيه واحد الالغوريثم مزيان امباركي، حيت كنهضر على واحد السيستيم امباركي. وغادي نشوف واش هذاك السيستيم امباركي ديالنا ولا هذاك الروبو ديالنا واش اون طون ريال ولا لا. غادي نعرفوا شنو هو بعدا، قبل خاصنا نعرفوا بعدا شنو هو اون طون ريال. وان شاء الله هذاك الالغوريثم ولا هذاك الروبو ديالنا اللي صيبت نشوف واش هو اون طون ريال، واش هذاك السيستيم اللي صيبت واش اون طون ريال. دونك هادشي اللي كاين في هذا الموديل ان شاء الله. اول حاجه غادي نهضروا على واحد الانتروداكسيون على لي سيستيم ديكسبلوطاسيون والي ديال هذاك لي سيستيم. ما غاديش نخدم على لي سيستيم ما غاديش نخدم على الويندوز حتى السيستيم ما بزاف كاين بزاف ديال الاندرويد الماك ديال الشركه ديال لابل ولا لي زايفون. ما غاديش نخدم فقط غادي نختار على واحد ونفس لا ماجوريتي ديال لي كوموند ديال لينكس كيخدم لا ماجوريتي ديال نفس لي كوموند نيمبورط كيل سيستيم ديكسبلوطاسيون مبازي على لو نوايو. اسمع بالضبط على لو نوايو كيعتمد على لو نوايو ديال لينكس. نفس لي كوموند راه كتبقى فالابل بور نيمبورط كيل سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كيعتمد بالضبط على لو نوايو ديال لينكس مزيان. اي فوالا هادشي اللي كاين. دونك غادي ناخذ لوبينتو غادي نتعلموا شويه ديال لي كوموند واللي بغا وغادي نحط لكم دائما راه شاك فيديو ان شاء الله غادي نقول لك غادي نحط لكم دوطخ بلاي ليست ديال الناس اخرين اللي كيديروا نيت هادشي ديال لي كوموند، حيت انا ما غاديش ندير لكم كلشي، غادي ندير لكم شي حاجه اللي هي اسونسي وشي حوايج اللي ما دارهمش شي واحد اخر. اي واحد دار شي حاجه غادي نحط لكم فيديو ولا ناخذ هذاك الفيديو غادي نزيدو لهاد البلاي ليست ديالي مزيان باش انا ما نعاودش شي حاجه ديجا الناس داروها. دونك مزيان. وان شاء الله غادي نهضروا على الطون ريال. شنو هو الديفينيسيون ديال الطون ريال؟ اشنو امتى كنقولوا بلي سيستيم الي اون طون ريال ولا ماشي اون طون ريال؟ واش السيستيم اللي كيكون تري رابيد واش هو اون طون ريال ولا لا؟ مزيان هادشي كلشي غادي نهضروا عليه. وغادي ناخذوا واحد المثال ديال لينكس امباركي غادي نخدموا على راسبيري. غادي نحاولوا نديروا دي كوموند ولا نخدموا في هذا الراسبيري مزيان. وابخي غادي نحاولوا نديروا واحد ان سامبل بروجي نقولوا واش هاد السيستيم ديالنا اللي هو سيستيم امباركي ولا الالغوريثم ديال دار اون لينكس مزيان. لينكس حيت اصلا هاد السيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كيدار في الراسبيري اشنو هو ديبيان كدار فيه ديبيان. والديبيان راه اصلا ملي كنهضروا على الديبيان فهو لا فامي. والديبيان اللي دار الديبيان ترانسفير حيت كاين الديبيان عندك الديبيان من الديبيان دار لينا لوبينتو. دونك هذاك السيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كيدار هنايا اللي كيدار في راسبيري راه هو مديور بلينكس. اي لو نوايو ديالو فهي واحد لو نوايو لينكس. دونك غادي ناخذ واحد السيستيم خدام سيستيم ديكسبلوطاسيون ديالو مديور فيه لينكس. دونك هذا ان اكزومبل اللي هو راسبيري باي راه مديور فيه لينكس امباركي. غادي نحاولوا نديروا فيه ان بتيت كوموند وغادي نحاولوا نكومونديو دي زونطري نشعلوا به ديليت اكسيتيرا نديروها شي حاجه بسيطه. يا ابخي غادي ناخذوا هاد نيت غادي نخدموا غادي ناخذوا هاد ليكزومبل ديال راسبيري غادي نديروها في واحد الابليكاسيون ولا واحد الروبو نحاولوا نديروا شي حاجه بسيطه ونقولوا نشوفوا واش فريمون هاد السيستيم ديالنا الي اون طون ريال مزيان. حيت هو اصلا لينكس اللي دار في
هذا سيستم سيستيم امباركي، ونشوفوا واش فريمون هذاك السيستم اللي تصايب واش كيحقق لينا طونيير ولا لا. كنتمنى ياك ما طولتش عليكم وسمحوا لينا دونك نبداو على بركه الله مع لو بروميير اكس. شنو هو بعدا ان سيستيم ديكسبلواتاسيون وشنو هما لي غرون فامي ديال لي سيستيم ديكسبلواتاسيون. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.